مساء الخير واهلا وسهلا فيكم ضمن حلقه جديده من برنامجكم برنامج شو صاير. نحن اليوم الاثنين 19 2024 9 ديسمبر 2024 8 جمادى الاخره. طبعا وردنا رسائل كثير قبل قليل عن بدء انتشار رائحه غريبه جدا، يرجح بين قوسين يرجح او يقال بين قوسين، نحن ما تاكدنا من هذا الموضوع لحد الان، يرجح أن مادة سامة. طبعا هذا الشيء مو مؤكد. طبعا نحن عم نتحدث عن حول هذه الرائحة الغريبة تحديدا في سوريا وتحديدا في العاصمة السورية دمشق، لأنه العديد من سكان العاصمة السورية دمشق بدأوا يحسوا بهذه الرائحة. نتمنى إنها ما تكون سامة، على ما يبدو فيها ريحة عفونة، على دخان، على ريحة غاز، مو معروفة تماما شو هذه الريحة. ولكن العديد من النشطاء في سوريا وعبر مواقع التواصل الاجتماعي أكدوا أن هذه الرائحة نتيجة قصف الكيان لأحد مراكز البحوث. على فكرة مو مركز واحد، يعني الكيان صار قاصف بالعاصمة السورية دمشق 150 هدف بالعاصمة، أو 150 غارة صارت على سوريا خلال الساعات الماضية في محاولة لتدمير كل ما تبقى للجيش هناك. والبعض يقول لماذا الآن؟ لماذا بعد أن هرب المخلوع؟ بل البعض يشكك في أكثر من هذا، وكأن المخلوع أعطى الكيان شفرة كل المواقع وأماكن كل المواقع الخاصة بالجيش والتي تحتوي على أسلحة معينة وجميع أنواع الأسلحة، لأنه بصراحة اللي صار خارج نطاق الوصف. ضربت وتدمر بالكامل. أصلا المواقع كلها خالية، لأنه المخلوع قبل ما يسافر أو قبل ما يهرب أعطى أوامره للجيش، مو بس بالانسحاب من الجولان والانسحاب من القنيطرة، بل حل الجيش. أعطى الأوامر للعساكر يتركوا كل أماكنهم، سرحهم كلهم، كل ضابط يحكي مع العساكر تبعه أنتم تسرحتوا امشوا. حتى قبل يومين المخلوع من سفره من هربه أعطى أوامر اطمأن بانسحاب الجميع الكتائب من الجولان ومن القنيطرة، والأخطر أعطى أوامر بانسحاب كامل للجيش من الجبل الشيخ. استغل الكيان فترة الفراغ في سوريا والانتقال السياسي ليحدث خرقا خطيرا ويدخل جبل الشيخ ويحتل جبل الشيخ. الآن الكيان يبعد عن العاصمة دمشق بعد أن توغل بالأراضي السورية فقط 40 كيلومتر. فعلى ما يبدو النشطاء عم بيقولوا أنه الكيان قصف شيء مخزن أو مركز بحوث في كيماوي أو مواد كيماوية، فهذا اللي تسبب قبل قليل بهذه الرائحة في العاصمة السورية دمشق. البعض رأينا بعض الصور اللي بترصد غاز أخضر غريب في أنحاء العاصمة، ولكن بصراحة ما قدرت أتأكد منها من مصدر موثوق فما نشرناها. المختصين نصحوا جميع السكان بوضع كمامات مبللة بالمياه أو بأي نوع آخر من السوائل المعقمة، وإغلاق النوافذ وبيوت وأبواب المنازل بإحكام لساعات. بعض من تنشق هذا الغاز وهذه الروائح قالوا وأفادوا، وهذه إشادات وإفادات مؤكدة حصلنا عليها، إنه صار معهم كحة مستمرة، سعلة أو كحة ناشفة مستمرة. يعني والله العظيم ما بعرف شو بدي أقول. أنا بشبه ما فعله بشار الأسد في هذه البلاد بعد أن هرب. طلع طيارته، شغل سيجاره الروسي أو سيجاره الكوبي بقداحته الروسية أو بولاعته الروسية، نفخ، شعل القداحة مرة تانية، فتح نافذة الطيارة ورمى القداحة أو الولاعة وهي مشتعلة، وطلع على سوريا وعمل هيك ورفع إشارة النصر، إشارة النصر على سوريا، بينما طائرته الهارب بها تبتعد. أحرق البلد وهرب. كنت أنا معكم أحمد الدرع، وعدوا مقني برنامج شو صاير. ضلوا بخير.